صباح الخير، صباح الرباح، صباح التيسير، صباح الرزق الكثير، صباح الربح والنجاح والفلاح والصلاح. وهذا الصيف دابا راه وصل حاسب، راه هاد الصهوده تبارك الله ما شاء الله، والناس بدات كتبحر والناس بدات كتخرج النزهات وكياكلوا شي حاجة طبيعية زوينة بلا ما تشريو bocadillos من الزنقة ولا شي حاجة. وها اللي كنت انا كندير الدراري، والله الا كنا شي 30 ولا اكثر، كندي خواتاتي ووليداتهم واحفادهم وانا واعوذ بالله قلت انا ووليداتي واحفادي، وكنمشيو حتى تنكونوا 30 32 واحد في المصيف ياك. وكان اش كندير، كنجيب دوك الجباب الكبار، كندير ربعه ديال الروز مسلوق. هذا دابا اللي درت لكم انا غادي نعطيكم هادو ديال خمسة ولا 6 ديال bocadillos. ولكن انا كيما كنت كندير، كنت كندير الكثرة تبارك الله، كندير نص كيلو خيزو، نص كيلو بطاطا، نص كيلو خيار، نص كيلو ربعه فلفله، مطيشه والخوص، الفريت لحد الجهد، هاد الفرماج، الكيتشاب، المايونيز، الحرور، البيض مسلوق، البصله، الزيتون مقطع اشكال وانوان، طام ولا كفته ولا بيض ثاني اخضر. واش كندير دابا؟ بسم الله على بركة الله نعطيكم الحصة ديال 5 حتى 6 بوكاديوسات، راه ما كيخرجوا لكم حتى ب2 درهم ونص، 2 درهم ونص ما كيخرجوا لكم بهم. بالنسبة اليوم جبت انا ثلاثة باريزيانات كبارات تبارك الله، هما غادي نقسمهم على جوج ياك قبل ما نحطهم في البانيني او في les gaufres. اش كنوجد ليهم؟ كنسلق كاس ديال الروز، هذا راه كاس الروز مسلوق، خيزويه وحده، بطاطا وحده، هادو مقردين رقاق مسلوقين او مبخرين بشوية ديال الملح، والروز حتى هو بشوية ديال الملح وزويته باش ما يتعلكش، لحقاش هذا عندي انا غير الروز العادي ياك. نص خياره، هذه نص خياره، مطيشه وحده، شوية ديال الخس، فليفله تكون في الاحمر والخضر ولا نص نص كما درت انا، الفريت راه ضروري منها، الفرماج هذا المسطح، تناخذ جولي ياك، كناخذ الصوص ديال الكيتشاب او ديال البيتزا، تناخذ المايونيز، الحرور، هذا راه بيض مسلوق، هذه بصيله مقرده رقيقه، الزيتون الاسود والزيتون الاخضر. يلا بسم الله على بركة الله نقول لكم اش كندير عاد ندخل الكوزينة نوريكم. ملي كنقطع ال parisienne على النص ياك، كنحيد ليه ديك البابه. اول حاجة هو كندهنو بالكيتشاب وندهنو بالمايونيز، واللي بالحرور كندهن ليه بالحرور شوية، ونفرش فيه الخس ومطيشه ونخليه جانبا. نتوما كلشي غتشوفوا بعينيكم. غنجيب مقلة غندير فيها معلقه ديال الزبدة، معلقه ديال زيت الزيتون مليحة وبزيره، كنهز معلقه من كل حاجة، معلقه من الروز، معلقه من خيزو، معلقه من بطاطا، معلقه من الفلفله، وكنجي البصله كنهز منها معلقه. هادشي كله كنشحرو مع ديك المليحه وبزيره وزبيته وزبيده. عاد كنزيد معلقه ديال الزيتون الاسود ومعلقة ديال الزيتون الاسود ومعلقة ديال الزيتون الاخضر ياك، وكنقبطهم وكنفقس فيهم بيضة هي كيتقلاو ليا. كنطرب بيضة بمعلقه ديال الحليب ومعلقة مايزينا باش تكتهر، كنطربها كنلوي كلشي، كنحط داك ال bocadillos تما، كنحط الفريت، كندير الكيتشاب تاني والمايونيز والحرور اللي بغاة، ونحك البيض مسلوق ونحطو. واللي بغاة بالطون بدل من البيض ما كنطيبو كندير الطون مع داكشي في الخبز. هانتوما غتشوفوا كلشي هادشي بالمراحل، وحده بوحده بوحده بوحده، وتشوفوا شحال هاد البوكاديوسات كيجيو غزالين وفنين اللي كنا كنشريو ب5 دراهم الا عقلتو عليهم. وعادا ان شاء الله ندوزو الخبزة العجيبة وندوزو الكسكروطات ديال الصيف و les sauces. غادي نعطيكم les sauces واعرين، لحقهم طريقهم، لحقاش هاد les sauces انني مصايباهم. bon، اول حاجة راه كنديرو هي معلقه ديال البصله ومعلقة ديال الفلفله ومعلقة ديال الخيزو ومعلقة ديال الروز ومعلقة ديال من كل حاجة وبطاطا، وكنزينو داكشي. ولكن دابا انا بغيت ندير ثلاثة بوكاديوسات، درت ثلاثة معالق شفتوهم ديال البصله، ثلاثة معالق ديال الفلفله، معلقه كبيرة الزبده، جوج معالق ديال الزيتون مليحة وبزيره هما هنا. صافي هادشي كنشحرو مزيان، غير تشحروا ليا مزيان، وكنضيف الخيزو والبطاطا والروز. صافي نبدا البوكاديوسات نقاد فيهم انا مهله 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 العافية واحد الدرجة ما كتصورش، باش حتى حاجة ما تشوط، كلشي يجي زوين. ها هي دابا جهدت العافية شوية تهبات ليا، ما نخليش البصله تحرق. بعد نوبات انا في bocadillos كندير البصله خضراء ياك. كندير دوك ثلاثة المعالق ديال الخيزو، كنضيف ثلاثة المعالق دي ثلاثة ديال البطاطس، نحرك ثاني مزيان يتقلاو ليا مزيان. عاد نزيد الروز، الروز لحقاش مسلوق طايب راه كاينه مليحة وصغيره وداكشي ياك. عاد نفكس البيض مع مايزينا كما قلت لكم. انا نوريه لكم. النبي جبت الروز دابا كلشي تشحر عندي على مزيناتو طبيعي. جبت الروز دابا كنفانه نحرك مزيان ونعسو بحال هكا شتي، وانا ناقصه العافية، ناقصه العافية لواحد الدرجة ما كتصورش، وراه بنين فظيع. صافي كنقبض ديك المعلقة ديال المايزينا، كندير جوج معالق ديال الماء، كنحرك ديك المايزينا في الماء، وكنزيد 3 البيضات، ما غاديش نطربهم بزاف باش يبقاو عاطيين المنظر ويجيو تما نتوما غتشوفوهم. صلاة على النبي. ها نتوما ديك البيضات حركت غير الابيض ديالهم شفتوا، وشوية الملح تحرك، وهنا غنحطهم هكا وغنغطيه باش كل غادي نعطيه حصته. 3 بوكاديوسات كلها فيها البيضة ديالها. صلاة على النبي. شفتوهم واخا تشوفوهم هكا راه طايبين، شفتوهم ها راه طايبين هكا، باش كل واحد نعزل ليه هكا ديالو ونحط. دابا غنعمر البوكاديوسات، هاني وجدت الزيتون وجدت كلشي، وحكيت الكاشير وحكيت البيض وبسم الله، وجدت الفرماج وداكشي. نبدا بسم الله على بركة الله. على النبي. ها بيضنا واجد، ها كلشي واجد، ها parisienne حليته من الوسط شفتوه. يلا بسم الله على بركة الله. غادي نوريكم كيفاش كندير. اول حاجة هانتوما نبدا لكم غير بواحد بعدا ياك. اول حاجة هي المايونيز، هانتوما معلقه المايونيز نديها مزيان، او معلقه ونص اللي عجباتو المايونيز. كندير الكيتشوب حتى هو، ها هو كنحاول ندخل الكيتشوب مزيان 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 مزيان. اللي بغا الحرور راه كندير ليه، انا نقدر ما نديرش دابا الحرور، انا عزيز عليا الحرور غادي نديرو ياك. كنجيب شوية ديال الخس، هانتوما هي جوج طريفات بحال هكا الخس او 3. كندير واحد المطيشات شفتوهم، كندير واحد المعلقة ديال الخيار او جوج معالق ديال الخيار، هادو هما الاولين حتى هما. سمحوا لي نتوما راه غادي تنظموا داكشي لحقاش انا مزروبه ياك. ملي كنحل ها نتوما كنهز هاد ال morceau شفتوه، ها هو شفتوه. ملي كنهزو ها نتوما كنحاول نقسمو هك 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 هك، ونهزو بخضرته بكلشي ليه ونعمر. هادي البيض الصفر كنجيبو الوسط، والابيض كنجيبو في الجنيبات معاه الخضر. شتي راه كيجي واحد بوكاديوس عامر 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 لواحد الدرجة، شفتو راه ما لاصق بالمقله ما والو. كنزيد الخضر من الجنيبات. ملي كندير بحال هكا، هذا هو بوكاديوس ديالنا. اش كندير دابا؟ كنلوح، كندير البيض صافي الى بانيني. دابا الى البانيني اللي بغا يزيد الحرور يزيدو. كنضيف زويتنات كما قلت لكم، هاد الزويتنات نزين بهم، وزويتنات خضرين. واحد ال morceau ديال الفرماج كنحطو فوق منه باش يذوب عليه من هاد الفرماج مسطح. صلاة على النبي. هذا بوكاديوس ديالنا. ها هو الهامبورغ ديال اللي كنا كناخذ ب5 دراهم، رجع بين يديكم هي ب2 دراهم ونص. واللي بغا يدير la sauce ثاني ديال الهامبورغ يديرها، اللي ما بغاش يخليها هكا. عرفتي راه رائع، كنخلطو انا مع الحامض كيجيني غزال. وهاني درتو خسرت لي البانيني وانا نديرو في ال gaufre، ال gaufre ثقيل شوية انا غادي نضغط عليه. وهذا هو الهامبورغ ديالنا ديال اليوم، راه رائع رائع رائع، جربوه ما غتندموش.